يا اهلا يا اهلا. لو عندك شويه من الموز فاضل عندك كده، تعالي معايا جري هنعمل الوصفه دي. هتبقى حل حلو وسريع وسهل وبارد جدا. اول حاجه انا جبت ووك كده، حطيت فيه كوبايتين كبار من الحليب، وبعدين جبت ربع كوبايه من الحليب بره لوحدها، ونزلت على كوبايه الربع من الحليب ديت بثلاث معالق كبار من النشا. هبتدي اقلب كويس لغايه ما ادوب كل النشا مع اللبن بتاعي. تمام. بعدين هنزل بالنشا على الحليب بتاعي على نار متوسطة، وهنزل عليهم بربع كوباية من السكر. طبعا السكر ده على حسب الرغبة، انت حابة تزودي براحتك. وبعدين نزلت عليهم اختياري بمكعب من الشوكولاتة البيضاء ورشة من الفانيلا، وسبت ده كله كده ياخد ويدي مع بعض كده لغاية ما القوام يتقل. بعدين حطيته في صينية وهسيبه في التلاجة لمدة ساعتين. هنا بقى في خطوه حصلت الفيديو ما صورهاش، ان انا زينت ببسكوت فيري كده عادي ساده جدا، وحطيت على الوش شرايح من الموز، وزينتها بصوص الكراميل. كده الوصفه خلصت، بس جربيها وطعمها لذيذ جدا. بألف هنا وشفا مقدما. باي باي.